السلام عليكم، عرفينا بحضرتك. دعاء فلاح رزاق. طبعا أنا الأولى بالبكالوريوس، اختصاص فيزياء، أولى بكالوريوس، شهادة أولى بكالوريوس. لا تبكي لا تبكي، حتى نفتهم من عندك والمشاهد ايضا يفتهم منك، بس شوية اهدي. انت الاولى على شنو اختصاصك؟ أولى على دفعتي، قسم الفيزياء بكالوريوس. الدور بعدين دخلت ماجستير دخلت ماجستير فيزياء ذرية. الدور بعدين نووية، دكتوراه نووية. رحت للجامعة أهلية أقدم على جامعة أهلية، أريد أن تعين أبو الجامعة الأهلية، الجامعة الإسلامية بالنجف، أنا من النجف. الجامعة الإسلامية يقول لي ما أريد أعينك إلا تجيبي لي تزكية من السيد. زين هاي من أجيب التزكية من السيد؟ زين شيء ما أدري، ما قلت، ما قال لي إلا التزكية من السيد، هاي الجامعة الإسلامية. زين أنا هسه حتى قدمت على جامعة حكومية لقيت اسمي مبدلي، حاطين ناس بدالي. يا جامعه شنو؟ احكي لي هاي التفصيل، وضحي لي اياها. جامعة جابر بن حيان لقيت بنت العميد لو بنت رئيس الجامعة هي موجودة بدالي، ساحبين ال file مالتي حاطين اسمها. يعني انت اسمك طلع بالتعيين على هاي الجامعة، ولكن ساحبين الجامعة اسمك. الأهلية، الجامعة الأهلية هذه ساحبين اسمي حاطين أحد بدالي. سألت رئيس الجامعة قلت له ليش؟ قال لي ما أقبلك هنا بالتعيين إلا تجيبي لي تزكية من السيد. زين أنا التزكية هاي يا سيد، وشنو معنى التزكية هماتين؟ شنو معنى التزكية؟ زين أنا هسه دكتوراه نووية يعني، وتعرضنا هنا صار لي 8 اشهر هنا، تعرضت الضرب وتعرضت الإهانة. اكو دكتوراه نووية تتعرض الضرب وإهانة؟ احنا علماء يعني اهل النووية بكل العالم تلقاهم محترمين، حتى شوف شهادات تقديرية. اهدي شوي، انا اريد تهدئيني. هاي بحوثي وهاي مالت الأطروحة، حتى شهادات تقديرية محصلة تين أولى، محصلة من رئيس الجامعة والعتبة العلوية يعني. من النجف؟ إي بلي من النجف. تجين الاعتصام هنا لبغداد؟ أجي لهنا الاعتصام بغداد. يعني ولهسه. احبة المشاهدين ما نعرف، انا حقيقة يعني ما اعرف شنو اللي اتكلم به، بس دقيقة سمحي أنا لي. تعرضت الضرب. منو؟ احنا هنا تعرضنا للضرب وتعرضنا ضرب من قبل منو؟ ضرب من قبل القوات الامنية. ليش شو مسوين؟ كل شيء ما مسوين. زين احنا هنا نطالب بحقوقنا، صار لنا 8 اشهر. زين احنا هيك تعرضنا، حتى هو المتحدث باسم وزارة التعليم العالي يقول احنا طلع على قناة التغيير يقول احنا يعني نتحفظ على هذا الشيء ونعتذر من عندهم، يعني هم معتذرين. زين ليش ما ينزل الوزير يعتذر من عندنا؟ رئيس الوزراء ليش ما يقابلنا؟ يعني انا هسه دكتورة نووية، ليش ما يقابلنا رئيس الوزراء؟ يعني انتم تطالبون مقابله السيد رئيس الوزراء بلي الآن؟ بلي، احنا نطالب مقابلة رئيس الوزراء ومقابلة رئيس مجلس النواب، خلي يجون يشوفون وضعنا. يعني انا دكتورة نووية هيك يصير بحالي؟